الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. الرضا هو سرور القلب وطمأنينته، ولذلك الله عز وجل أكرم أهل الجنة بنعيم عظيم وهو رضاه عنهم. قال سبحانه: ورضوان من الله أكبر. وقال في موضع آخر: رضي الله عنهم وارضوا عنه. الرضا أيها الإخوة والأخوات هو ما ينزله الله عز وجل على العبد بأن يرضى بما فيه من النعيم ويرضى بما يمر عليه من البلاء فيصبر. ولذلك الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوصي أبو موسى الأشعري رضي الله عنه ويقول: ارضى، إن الرضا هو الخير كله، فإن لم تستطع أن ترضى فاصبر. والرضا له فضائل عظيمة، منها أنه سبب لمغفرة الذنوب. ففي الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع المؤذن: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا، غفر له ذنبه، بل إنه يوجب الجنة. فقال عليه الصلاة والسلام: من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا وجبت له الجنة، بل إن صاحب الرضا يكون أغنى الناس. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام: ارضى بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. ولذلك أيها الإخوة، الطلب الرضا من الله يكون بفعل أوامره واجتناب نواهيه. جاء في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، اسمعوا معي جيد، قال عليه الصلاة والسلام: من التمس رضا الله بسخط الناس. قد تجلس معه ناس فيعصون الله، فتقوم من عندهم وتكون معهم بحكمة وتقول هذا لا ينبغي، وإنما تخرج رضا لله، فقد يسخط الناس ولكن الله يرضى عنك. فقال: من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عليه الناس. كيف يرضي عليه الناس؟ أنهم فيما بعد يقولون والله أن فلان صادق. وانظروا للقسم الآخر: ومن التمس رضا الناس بسخط الله. قد يجلس الإنسان مع أصحاب المحرمات وغير ذلك من أجل أنه يستحي أن يقوم من عندهم لكي يرضيهم، ولكنه في ذلك يسخط الله، فإن الله عز وجل يسخط ويسخط عليه الناس. فتجده لما يصير عليه شيء يقولون والله أن فلان الله يغفر ذنبه، كان يعمل ويعمل. أيها الإخوة، لنطلب الرضا وهو أعلى درجات التوكل على الله. أسأل الله العلي العظيم أن ينزل علي وعليكم رضاه، وأن يلهمنا رشدنا ويقينا شر أنفسنا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.